يسعد صباحك وصباحنا، بنسمة تنعش أرواحنا، ربك يحب يفرحنا بالبركة الأيام جاية. بعتني أقول لك فرحة وخير، وآية فيها حب كبير، وترنيمة يا للمزامير، في آية وترنيمة يا آية وترنيمة يا آية وترنيمة يا الله معايا. أهلا بكم أحبائي المشاهدين، ويوم جديد ومن جديد وحلقة جديدة من برنامجنا آية وترنيمية. الآية بتاعت النهاردة آية محتاجة كتير جدا جدا إنك تركز فيها، إنك تعرف عنها كتير، وتعالوا نرددها لأنها جواها كلام مهم يحتاج كل منا أن يردده، يمكن لو كل يوم يبقى كويس. تعالوا نشوف في مزمور 116 عدد 16 و17، يقول له صاحب المزمور، يقول له كده: آه يا رب لأني عبدك، ويقول له كمان: أنا عبدك ابن أمتك، حللت قيودي، فلك أذبح ذبيحة حمد وباسم الرب أدعو. مزمور 116 عدد 16 و17. تعال نقول مرة كمان: آه يا رب لأني عبدك، أنا عبدك ابن أمتك، حللت قيودي، فلك أذبح ذبيحة حمد وباسم الرب أدعو. مزمور 116 عدد 16 و17. إيه اللي النهاردة بيقوله كاتب المزمور مهم في وسط الكلام ده؟ بيقول له: لأني مولود مقيد، مولود بالخطية، أنا عبدك ابن أمتك، أنا مولود أسير، أنا مولود مقيد وجوه حبس الخطية بكل ما تعني الكلمة من معنى. أنا جوايا ساكن فيا، يعني الخطية بكل معناها سكنة جوايا، أنا عبدك ابن أمتك، لكن أنت الوحيد اللي تنفع لما جيلك تحل قيودي. يا رب النهاردة أصلي من قلبي، مفيش واحد في اللي بيسمعوني دلوقتي يطلع بإيديه لسه فيها القيود، لكن تفك القيود النهاردة وتفرح كل قلب وتشجع كل نفس، ساعتها يبقى الترنيم ليه معنى جميل. فلك أذبح ذبيحة الحمد وباسم الرب أدعو. مزمور 116 عدد 16 و17، قال كاتب ترنيمة في مرة كده بيقول له: إنك عندك سلطان يكسر القيد، ودمك يا محرر عبيد، ضمت جروحي، أشكرك، عظمتني وديتني مقامي وقومتني، يحق ليك عليا أرنم وأقول لك قلبي مديون لحبك ليا، رديت حياتي بنعمة غنية، وعشان حنانك سبى حياتي، وعشان جمالك سبى العيون، قلبي مديون. أنا أشجع حضرتك وأشجع حضرتك النهاردة، لو عندي قيد مقيد حياتي النهاردة ومش مخليني عارفة أرنم ولا عارفة أصلي ولا عارفة أفرح بربنا، أنا هصلي الصلاة دي يمكن في مزلة قدام الله وأقول له: آه يا رب لأني عبدك، أنا عبدك ابن أمتك، حللت قيودي، وحدش يعرف يحل قيدي غيرك، فلك أذبح ذبيحة حمد وباسم الرب أدعو. مزمور 116 عدد 16 و17. تنيمة بتاعت النهاردة كاتبها بيقول حاجة رائعة، بيقول له: أحبك إذ قد سمعت صلاتي، وكنت نجاتي كل حياتي، هللويا مجدا لك. بيقول له: دفعت ديوني، مسحت جفوني، أنرت عيوني بحب حنوني، مجدا لك. سيشد لساني ومعه جناني، جناني عقلي وذهني، كل كياني وملء زماني تسبحك. في عدد الترنيمة دي بيقول له كده: أحبك إذ قد حللت قيودي، رفعت بنودي، صرت وجودي، هللويا مجدا لك. أنا عايز أشجعك النهاردة وإنت بترنم معايا الكلمات دي، يكون الرب فعلا حل كل قيد في حياتك. لو مكسور، لو مكسور من القيد ده، تعالى للرب، ما فيش غيره اللي ينفع يحرر. فإن حررنا الابن هكذا نكون أحرار، ما فيش حد تاني يعرف يحرر. كل الحريات اللي موجودة في العالم، حتى اللي الناس كتير طول النهار تقول عنها حرية،
فيها نوع من القيد، حتى اللي شايف نفسه بيقول ان انا عندي حرية اعمل اللي انا عايزه. للأسف الشديد في منهم ناس بيقولوا كلام بس، لكن تيجي تلاقيه نفسه مش قادر، هو عايز القيد بتاعه، لازم يجري وراه القيد بتاعه والمزاج والعادة. انا اشجعك النهاردة، تعال للرب، هو الوحيد اللي يقدر يحررك من كل قيد، يفك أسرك ويرفع كسرك ويجبر كسرك ويقومك ويعيشك ليه. ساعتها الترنيم يبقى حاجة مختلفة. فلك أذبح ذبيحة الحمد وباسم الرب أدعو. مزمور 116 عدد 16 و17. تعالوا نرنم. يا رب بنشكرك لأنه أنت اللي حللت قيودي وحللت مسحي ومنطقتني فرحا، أنت اللي كسرت الفخ وخلتنا انطلقنا. يحق ليك علينا نفضل نرنم فرحانين بيك. بنشكرك على كل اللي عملته لأجلنا. على الصليب أنت اتمسكت عشان تطلقني حر. أحييك يا رب بكل قلبي وأشكرك، وأفضل طول عمري أرنم لك فرحان بيك. أحبك إذ قد سمعت صلاتي وكنت نجاتي كل حياتي. هللويا مجدا لك، دفعت ديوني مسحت جفوني أنرت عيوني بحب حنوني. مجدا لك مجدا لك، سيشدو لساني ومعه جناني، كل كياني وملء زماني تسبحك تسبحك. أحبك إذ قد حللت قيودي، رفعت بنودي، صرت وجودي. هللويا مجدا لك، دفعت ديوني مسحت جفوني أنرت عيوني بحب حنوني. مجدا لك مجدا لك، سيشدو لساني ومعه جناني، كل كياني وملء زماني تسبحك تسبحك. أحبك إذ قد ملأتني نورا حمدا وسرورا حبا كثيرا. هللويا مجدا لك، دفعت ديوني مسحت جفوني أنرت عيوني بحب حنوني. مجدا لك مجدا لك، سيشدو لساني ومعه جناني، كل كياني وملء زماني تسبحك تسبحك. لك أسكب قلبي حمدا وسجودا وطيبا مجيدا أبقى سعيدا. هللويا مجدا لك، دفعت ديوني مسحت جفوني أنرت عيوني بحب حنوني. مجدا لك مجدا لك، سيشدو لساني ومعه جناني، كل كياني وملء زماني تسبحك تسبحك. دفعت ديوني مسحت جفوني أنرت عيوني بحب حنوني. مجدا لك مجدا لك، سيشدو لساني ومعه جناني، كل كياني وملء زماني تسبحك تسبحك. ربنا يديك يوم طيب وجميل.
يسعد صباحك وصباحنا بنسمة تنعش أرواحنا. ربك يحب يفرحنا بالبركة الأيام جاية. سمعت في الآية إنجيل فرحان معايا بالترتيب يملى حياتك بالتهليل. يومك بخير طيب وجميل يا رب يوم طيب وجميل. يومك يكون طيب وجميل. ربنا يدينا يوم طيب وجميل.